how many dives do you have now? How many dives? Oh, I have a lot. A lot. How much is a lot? It's about like 12 years I'm diving. 12 years I'm 12 diving. years. Okay, that's a lot. Yeah, this is a lot. Almost a dive everywhere. No, we went diving in Angola. Okay ค่ะ diving ค่ะ diving ค่ะ diving ค่ะ This one? Just mind your head when you get up. You're not diving. พี่นันพี่นัน So today's boat is Emmy Manning one. Yeah. Two dive CP, one dive sharp point probably. Okay, the first one. The first one pink. So how long will it take us from here to there? Around 2.5 hours. Oh, Long. It's far away. So first Yes. dive around 11. okay. Second dive will be. Yeah, I think it's there's. CP, special rock. จะเล่นส่งไปเจอใคร อยู่กับเพลงค่ะ ฮะ ให้เพลง ใครกันนะ เพลง เพลง Okay. هلا بالشباب يلا خير زي ما تشوفون مكان غوصتنا او مكان البوت حق الغوص هنا يمسون بالاسم ومن الودي حقه في ترتيبهم للعمل فوق في الجلسه فوق وبتشيك عليه قبل وتشيك الخدمات كلها يرتب لك اياها. هذه المنطقة اسمها المنطقة الجافة، المنطقة الجافة يحطون كل أجهزتهم، شوف عندك فيرست ايد حاطين حق الأكسجين، وبعدين تحط هنا كل واحد يحط كاميرته عشان هذه منطقة جافة تبعد يعني يبعدونها عن الماء، فيها شواحن وفيها كل شيء، تقدر تشحن كاميرتك، تقدر تشحن جوالك، تشحن الأشياء اللي تبغى. يوزعون من كل واحد الجاكيت هذا، وإذا مشينا بعد الليلة بعد ما نمشي بعد الليلة خلاص ياخذونها، لأن أغلب اللي موجودين هنا يوم سألتها يقولون إنهم يعني محترفين. تشوف أصلا الاحتراف
من النظارات ومن ساعات من الساعات كاملة. بشكل عام الرحلة إن شاء الله أنا متفائل خير إنك بلقى أماكن كويسة في وقت كويس في أشياء كويسة ونقدر نصور إن شاء الله مرة جديدة. استعدينا الآن مجهزين إنه إحنا ننزل نغوص، نلبس المعدات قبل الغوصة تقريبا 10 دقائق، بحيث إن أول ما نوصل للسبوت حق المحمية إن ننزل على طول لأنه ما يقدر يوقف. هذه محمية كانت مسكرة مدة 4 سنوات وتوها فاتحينها بعد كورونا، يعني السنة 22. إن شاء الله بنشوف شيء كويس مرة كويس.
صادفنا جدار من السمك لونه أصفر، شيء مريح، شيء الغوصات ممتعة جدا. ارفع روحك، جد ممتعة، لا سمك لا اشكال. نفسي اشوف القرش صراحة، نفسي كنت اشوف القرش. Thank you so much. It was excellent.
غوصتنا الأولى ومتجهين إلى الموقع الثاني للغوصة الثانية. في هذه الغوصة بنشوف القرش، وصار معانا موقف شوي خطير، لكن حكمة القائد أنقذنا من القرش. نشوف إن شاء الله في الحلقة القادمة إن شاء الله في المقطع الجاي. ولا تنسى تابعني، ولا تنسى تفعل التنبيه عشان تقدر تشوفه أول شيء. أشوفكم على خير.